السلام عليكم متابعي قناة عالم ايمان وسارة، وصباح الخير عليكم. نتمنى انكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كيف ما كتشوفوا اليوم، وقبل ما نبداو اي حاجة نبغيو نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. اليوم عندنا واحد المحل للحلاقه مجهز للبيع، صراحة غزال تبارك الله، وعندنا حتى واحد المكازه معاه وبثمن اللي هو جد مناسب. قبل ما نبداو اولا ندخلوا في التفاصيل ديال الفيديو، نبغي نذكركم اي واحد عنده appartement باغي يبيعها ولا باغي يتنازل عليها، كذلك محل تجاري باغي يبيعه ولا باغي يتنازل عليه، يتواصل معايا في هذا الرقم هذا 06 79 41 16 15. انا راه الاشارة ديالكم في اي وقت. حنا هنايا غير باش نرضيوكم، نشوفوا المتطلبات ديالكم في التعاليق، نبحثوا عليها ونلقاو لكل واحد شقه الاحلام ديالو اولا المحل التجاري اللي كيحلم به. نتمناو نكونوا عند حسن الظن ديالكم. ما تنساوش تدعمونا باشتراكاتكم للقناة اولا تضغطوا على الزر الاحمر اللي تحت من الفيديو، les likes ديالكم، تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش تعم الفائدة وكل واحد يلقى داكشي اللي بغا ان شاء الله. راه بالدعم ديالكم لينا كتحفزونا اولا كتشجعونا دائما اننا نبحثوا على الجديد، نشوفوا كيف ما قلت لكم المتطلبات ديالكم في التعاليق، وكل مرة نجيبوا لكم ما حسن ان شاء الله يا ربي. نبداو على بركة الله، ندخلوا في التفاصيل ديال الفيديو. هذا محل مجهز للحلاقه للبيع، هو واحد المكازه كيتواجدوا بالضبط في قنيطره تيسير الضحى حدا ولاد وجيه. مكازه تبارك الله فيها 48 متر والعلو فيها 6 متر. مولاها قاسمهم على جوج، داير محل للحلاقه تبارك الله مجهز كيف ما كتشوفوا، يعني ما غيخصك فيه حتى حاجة. بالنسبة للناس صحاب المشاريع اش كتسناو اولا اللي الحلم ديالو يدير الحلاقة، تبارك الله هذا المحل واجد، ما تحتاج لا تزيد لا تنقص فيه. كاينه ملاصق معاها مكازه تبارك الله، شوفوا قداش كبيرة، فيها الدوش كاملة، ريدوات électriques، كاينين الكاميرات، يعني ما ناقصو حتى شي حاجة. وبالنسبة لهاد جوج محلات كيف ما قلت لكم فيهم 6 متر كيف ما قلت لكم فيهم 6 متر في العلو، يعني جوج محلات فقط في هذاك الصف كامل اللي فيهم داك العلو، اكثرية فيهم 5 متر في العلو، واحسن محل في هذيك المنطقة. وحداك كل شيء كاين، حداهم كذلك كوميساريه ومقاطعه كيف ما قلت لكم بالضبط تيسير الضحى حدا ولاد وجيه قنيطره، حدا البيرو ديال الضحى بالضبط. احسن موقع واحسن محل كاين تما، وبثمن جد مناسب، يعني مكازا ومحل مجهز للحلاقه 50 مليون قابله للنقاش. نبغي الراي ديالكم في التعاليق ضروري، كيهمني كنستافد من الاراء ديالكم، كذلك كنشوف متطلباتكم في التعاليق كنبحث عليها كيف ما قلت لكم. تبارك الله المحل ما فيه ما يتعيب، كلشي qualité، مجهز زوين، باقي نقي باقي جديد بكل شيء ليه. هاد المكازا الخاويه تقدروا تستغلوها في اي حاجة، مطعم، كل واحد الذوق ديالو. صراحة زوينة الموقع تما كيف ما قلت لكم استراتيجي. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تبخلوش عندنا باشتراكاتكم للقناة اولا تضغطوا على الزر الاحمر اللي تحت من الفيديو، les likes ديالكم، تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش تعم الفائدة وحتى هما يستافدوا ان شاء الله يا ربي. راه بالدعم ديالكم لينا كتحفزونا دائما اننا نبحثوا على فيديوهات جداد، نشوفوا لكم محسن ان شاء الله ورضيو كل واحد فيكم. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو ديال اليوم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد على قناتنا وقناتكم عالم ايمان وسارة.